ज़ीशान मोतबर हैं, वो जन्नती यकीनी जन्नत में उनके घर हैं। हमारे जामिया अहले हदीस के होनहार तालिबे इल्म हसन भाई आपके सामने अज़मत सहाबा के उन्वान से पुरमग़ज़ खिताब फरमा रहे थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबका आना सुनना सुनाना कबूल फरमाए। तो हजरात, ये जामिया अहले हदीस की सालाना कॉन्फ्रेंस का आगाज़ खुतबा जुमअतुल मुबारक से हुआ। अभी आपके सामने इंशाअल्लाह मिस्र से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान क़ारी अब्दुल लतीफ़ काबिल हाफिज़हुल्लाह वो तिलावत कुरान मजीद इरशाद फरमाएंगे। तो मैं उनको दावत देता हूँ। अलान अदउ अमामकुम समाहत शेख अल क़ारी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون
سجدا وقياما بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وهو الذي جعل الليل والنهار
أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب بسم الله بسم الله بسم الله والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد
بسم الله الرحمن الرحيم أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا
وهديناه النجدين فلقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما فلقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة صدق الله